القلوب في هذا النهار. هادشي اللي غنقولوا، ما غنخرجوا لا نضاربوا ولا نتغوتوا، تنقولوا يا ربي تعطف علينا القلوب وترخص علينا الاسعار. هادشي اللي كاين، الله يعطفهم علينا. المهم نهاركم مبروك، صباحكم مبروك. تنبوس على يدين الميمات كاملين وتنقول لكم هاد عيد الحب ديال البارح، انا تنبغيكم وتنموت عليكم وتنحمق عليكم وتنتسطى عليكم. الله يكبر بيكم، الله يخليكم ليا طوالي العمر. الاحلى fan في الدنيا نتوما، خواتاتي وخوتي والميمات ديالي. وتنبغي نجي نتشاور معكم في اي حاجة تنبغي نديرها، ما تنبغيش نخبيها عليكم. بغيت نتشاور معكم في واحد الحويجه. انا تشاورت مع راسي، ولكن قلت علاش ما نتشاورش مع الميمات ديالي، الغزالات ديالي، الفنات، البوغوصات اللي تنحسبكم نتوما من عائلتي وتنحسبكم انا واحد منكم وانتوما كلكم مني. داكشي علاش بغيت نتشاور معاكم ونقول لكم واحد الموضوع اللي تيجيوني الرسائل بزاف، تيجيوني الميساجات بزاف عليه، قسما بالله. المهم ما ديوش عليا، راه ال peignoir لابس، هذا ال peignoir ديال الدراري. هذا وصلني من عند واحد مول بيجامات كاين في المعارف. دابا نطاقي لكم في الانستغرام، تيبيع هو البيجامات، تيبيع داك الشيء واعر. واليوم بان ليا البرد والشتا تتصب وانايا مصبن كلشي. شوفوا ها مصبن الزرابي وهذا، عرفتي كلشي في السطح، لا الحوايج لا هذا. ايوا الخوت الخواتات، surprise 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 surprise. رضا علاش ما تزوجش؟ رضا تفارقتي مع هذيك السيدة اللي كان بيني وبين المشكل، هذيك الشارفه تحريوده. تفارقنا صافي، فرتكنا الجقله، نصبت عليا، دات لي ديالي. هذا تتقولوا لي يا رضا تزوج ولد وليداتك، هذه هي الوقيته اللي تزوج فيها وتولد وليداتك، وبغينا نفرحوا بك وبغينا كاملين اللي حضر واللي ما غيحضرش يفرح بيا. وبغيت نتشاور معاكم ونقول لكم الصراحة من قلبي. شوفوا البنات، راه ماشي زعما buzz، ماشي بعدا البنات باغي ندير ال buzz ولا هذا، انتم عارفيني ال buzz دايما دايرة. الناس تحماقوا عليا، ربي محبب خلقه فيا، والله يحببنا في بعضياتنا، والله يجعل ربي يسر الامور لكل شيء. ايوا بغيت نتشاور معكم البنات، بغيت نكمل ديني وبغيت نتزوج وبغيت نتشاور معاكم في العروسه. وانا غنقرا الكومونتيرات، نتسنى الكومونتيرات ديالكم كاملين. اقسم بالله العلي العظيم اخوتي الا باغي نكمل ديني وباغي ربي يسهل عليا وباغي نتزوج ونولد وليداتي. بركة غادي ل 36 عام، بركة شرفت اويلي اختي شرفت. المهم وبغيت نقول لكم على العروسة وتقولوا لي رايكم فيها وتقولوا لي واش زوينة. شوفوا البنات، راه قسما بالله راه ما متفقين. تقولوا لا رضا راه متفق، لا رضا باغي يدير ال buzz. قسما بالله العظيم ورانا يلا فايق، الا باغي يداوي معكم بصح. خليني من داك الشيء ال buzz ولا خليني من هذاك الشيء الحامض الباس اللي تيديروا بعضين. حنا انا ما عبد الله ما قلت، انا باغي ندوي معكم بصراحة ونفرغ عليكم قلبي ونقول لكم شكون عروستي اللي الا كتبت وإلا قبلتوها ليا نتوما اكيد ميمتي، اكيد كلشي على امي الاولى والاخرى على ميمتي. راه ان شاء الله غيكون كلشي على يديكم وغتشوفوا هذا الشيء ان شاء الله، وغنتكاتبوا وغنديروا داك الشيء خفيف ظريف. ما غنبقاش هاد المرة نديروا شي حاجة ان شاء الله. اول حاجة هي الخطبه، نخطبوا داك الشيء اللي قسم الله، ومن بعد نديروا التكاتيب. العروسة شكون هي؟ عرفتي انا يا فرحان وما فرحانش. شوفوا هي بنت الناس ظريفة، الله يعمرها دار، هي عندها وليداتها ووليداتها باقين صغار ومن اطيب خلق الله. بغيت نقول لكم العروسة كلشي دابا غيضل راسها، ولكن بغيتكم تفرحوا ليا البنات، بغيتكم تفرحوا ليا الميمات، بغيتكم تفرحوا ليا وتكتبوا قسما بالله العظيم. انا بغيتكم تكتبوا لي تعليقكم واش عجبكم الحال تبارك الله، ما عجبكمش الحال والله ما ندير حاجة ويدي على يديكم، كما قلت لكم يدي على يديكم قسما بالله. يا ما عطيتوني ال feu vert لا درتها. داكشي علاش جيت خلا مولا نتشاور مع ميماتي ونتشاور مع خواتاتي وخوتي وهما يقولوا لي شنو كاين، ياك ولا لا؟ انا اختي والدكم وريشه من جناحكم، ولا ما بغيتوني راه اختي قولوا. قولوها ليا. المهم البنات، العروسة الله يعمرها دار كما قلنا، من اطيب خلق الله، ظريفة درويشه. ساره اللي مع امي السعديه، ساره هذيك البنت ساره، شوفوا هذيك ساره من اطيب خلق الله، واقع لها شي مشاكل بينها وبين دارهم على امي السعديه. انا تنشوف في الفيديوهات وهذا، وانا وهي تطلع وتتقول لهم انا رضا والله الا من اطيب خلق الله. تا انا قسما بالله العلي العظيم اخوتي، تا انا ساره ظريفة وباقا صغيرة وما فيهاش حتى حراميات وما شلاهبياش وما نصاباش. انا الا بغات تقبل عليا من هذا الفيديو، انا ندي صوابي وندي امي وندي خواتاتي ونمشي ندي خطبتي ونمشي على ندير داك الشيء على يد الله وعلى رسولي. انا لا تقبل عليا ولا تا هي، وماني انا خايبت، انا راه اي وحده تقبل عليا على مزيناتي مالني. البنات، ساره بنت امي السعديه باش نقول لكم هي ظريفة بزاف، يمكن مسكينه تيستفزوها، الله يحسن العوان. شوف الظروف، راه مراة تتصرف على وليداتها وتصرف، هذوك الوليدات يكونوا وليداتي وبداو يقولوا لي بابا رضا. اش بان ليكم، نضا ولا ماشي نضا؟ انا لقيت مرا بولادها قسما بالله العظيم، ونزيدوا شي وليد ولا شي بنيه ونتزوجوا على سنة الله ورسوله، بغيتها في الحلال، الله يعمرها دار وظريفه. ديك امي السعديه مسكينه ما تبقاش تبهدل من دار لدار، من دار لدار، تبرك هنا ونكملوا عائلة انا وساره. وسارة كما تنقول لكم والله العلي العظيم راه ما تتعرفوهاش، راه من اطيب خلق الله. شي ساره من اطيب خلق الله، من اطيب خلق الله ساره، وظريفه ظريفة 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 ظريفه. والناس اللي تيقولوا لي مسح تصاورك مع الشارفه ديال حريوده، راه خوتي غيتمسحوا كاملين ان شاء الله. منين غتبدا غنمشيو وغنديو الشروط اللي تنديو داكشي الخطبة اللي تيمشي، وغنمشي نكبر بساره. ولا بغات تقبل عليا راه الف مليار مرحبا، رانا بخيري بخميري بديوري برزقي بديالي، خلاها مولا ما عندناش وما خصناش. المهم نعيشها ونعيش وليداتها ونزيد شي وليد ولا شي بنيه. انا ما خبيت، انا ما بغيتش ندير شي حاجة بلا ما نتشاور معاكم، قلت نتشاور مع الميمات ديالي ومع الخواتات ديالي، هما يقولوا لي شنو كاين. انا غنقرا تعاليقكم وغنقرا كل شيء ديالكم قسما بالله العلي العظيم. عرفتش كنت تصل لي واتساب. كما قلت لكم البنات، ساره ظريفة وقابله على امي السعديه باش تدخلي مرا كبيرة لدارك وتدخليها لدارك. عباد الله، راه في هذا الوقت راه ما يديرها حتى واحد، راه من راسي وجبد. مرا ما عندها لا اوراق لا حتى شي حاجه، راه بنادم تيخاف، وغامرت معاها وصرفت عليها، والعيالات الكبار بحال ال bébé، بحال الدراري الصغار، يعني راه قولوا bébé مسكينهم. لقاو ام السعديه عارفينها تتهضر هكا وتهضر هكا، ودارهم تما الله يعمرها دار. غنمشي نخطبها من عند دارهم وغادي نديرو الشروط ديالنا بميمتي بعائلتي، داك الشيء غيكون على حقه وطريقه، والله العلي العظيم اخوتي.